البنات الزينات، عواشر مباركه. فيديو خفيف ظريف فيه دقيقة ونص. البنات انا نطيب معكم السمان. اختي الحرية شحال زينة. انا وبنتي اليوم تاني قلت لها اختي تعالي نديروا السمان، باها ما ياكلوش، محمد ولدي ما ياكلوش. قلت لها اختي تعالي نطيبوا حنا نتحرموا منه، محطوط في الثلاجة. صافي البنات، انا كناخذ طنجره كنطحن هاد البصله كبيرة، كنحط معلقه ديال الملحة، كنحط ورق اللورة هي ورق سيدنا موسى، شوية المسكه حره، شوية القعقله اللي هي الحبهان، كنحط نص معلقه ديال البزار ومعلقة ديال الكمون. صافي اختي كنحط السمان ديالي هنايا وكنروي عليه بالماء سخون ونغطيه. البنات ما كياخذش الطياب بزاف، كياخذ نص ساعة في الطياب. عندي لنا واحد الطنيجره صغيرة نحط فيها معلقه ديال الثومه ديالي اللي هي مطحونه عندي. ملي كيطيب اختي السمان كناخذ شوية البلول ديالو او المرقه هي اللي كنطيب فيها الثومه. une fois كتغلي معاك بحال هكا كتحسي بها طابت، صافي كتحطي اختي الملوخية ديالك. الملوخية صافي ملي كتديرها تحركيها كتحطيها على جنب. وياكم البنات تخليو البوطه شاغله عليها، الا مشات تغلات صافي كتخسر هذيك. هنا خديت المقيله ديالتي اختي، درت فيها شوية القزبر ناشفة، شوية الثومه، شوية الزيت، حمرتهم. هنا يا اختي السمان ديالي طاب، غادا نحيدو من المرقه غنطيب فيها الروز كيف ما كتشوفوا. صافي البنات هنايا تحمر وبالصحه والراحة، وكله خفيفة ظريفة. البنات like يعطيها ليها، واللي ما والداش الله.